السلام عليكم، ويلكم تو ماي شانل. ماي نيم از معاذ حبي، واليوم مثل ما شايفين بالعنوان هاحكي على الاشياء اللي انا بستخدمها مشان احسن من شعري او قوي. فامبارح على الانستغرام حطيت امبارح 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 على الانستغرام حطيت السبلمنت اللي بستخدمها بشكل عام. فكتير اجاني كومنتس او مسج برايفت لانه شو بتستخدم لشعرك غير هيك، انا بخف شعري او بتساقط او خايف بيسمن ولا لا. فاليوم معي اللابتوب ومعي الادويه ومعي الاغراض اللي بستخدمها. واول شغله هحكي عنها هي المينوكسيديل. انا عندي مينوكسيديل 5%. هلا هو بيجي 5% او 2%. 2% غالبا للنساء اللي عندهم شعر خفيف بيستخدم 2%، لانه النسوان بشكل عام بيستجيبوا احسن للدواءات اكثر من الرجال، فعشان هيك الرجال بيستخدموا 5%. وهي هحط لكم صفحتي اللي بقرا هلا عليها، لانه مينوكسيديل سوليوشن بيساعد بالصلع الرجال هي. و اي عند واحد عنده سواء صلع بالقدام يعني سكالب، او اللي عنده عم بتراجع شعره. هلا البنات مثل ما قلت لكم 2%، مثل ما حكيت لكم. اذا ما بدكم تلتزموا فيه يوميا لا تبدأوا فيه اصلا، لانه مجرد ما توقفوا فيه النتيجة اللي اخذتوها هتروح الفاضي. بس نتائجه فظيعة، يعني انا دائما بستخدمه. شايفين الاشعار؟ ما بعرف اذا مبينة بالكاميرا ولا لا. بيطلعوا من مينوكسيديل، انا بستخدمه دائما هون. فبصراحة النصيحة اذا بدكم تلتزموا فيه هذا احسن شيء وارخص شيء. وتاني شيء اشتروا اي براند، ما بتفرق، يعني مينوكسيديل 5%. اي شركة بتبيعوا نفس المكونات بالضبط، فلا تشتروا الامريكي لانه ميد ان يونايتد ستيتس. عادي اشتروا السوري او الاردني او اي شيء او المصري حسب صنع بلدكم، فدائما بيكون ارخص ونفس المكونات، فليش تدفعوا اكتر ونفس المنتج بتاخذوه. تاني شغلة هحكي عنها اللي هي بايوتين. البايوتين عندي انا استخدمته، شفتوه بالانستغرام عندي 10,000. هلا بتقولوا 10,000 كتير، يعني هي معناتها 10 ملي جرام بس. فهي الريكومنديشن اللي بينصحوا فيه للناس اللي عندهم بيوتين قليل بجسمهم، والناس اللي بتدخن سواء شباب ولا بنات اللي بتدخن لازم ياخدوا بيوتين، لانه جسمكم بيكون فيه بيوتين اقل. وهي الدليل، هي هيجيكم هيو it found small amount in food، موجود بالبيض والحليب والموز، وبيساعد بالشعر الخفيف والاظافر اللي بتتكسر. انا اظافري كتير بتتكسر بالمناسبة. ونيرف دامج وماني اذر كونديشن. اوكي، السبب اذا كان عندكم نقص بالبيوتين بسبب ثينينج بالهير وراشز، احمرار حوالين العين والانف والتم. اعراض تانية بتبين لانه في عندكم نقص بالبيوتين اللي هي ديبريشن وقلة الاهتمام وتنجلينج، يعني تنميل الايد او الرجلين. انا كثير بتنمل ايدي ورجلي على فكرة. ولولو كان وكمان بتصير البيوتين بيكون قليل عند الناس الحوامل اللي كانوا بيرضعوا فترة كبيرة، فهي كتير منيحة للناس حوامل اللي عم بترضع او اللي عنده تنميل بالايدين او الرجلين. وهي اللي حكيت لكم اياها من قبل، cigarette smoking might also cause low blood level of biotin. الناس اللي بتدخن بيكون عندها بيوتين قليل. فاذا عم تسالوا ليش شعركم عم بتساقط، وقفوا تدخين. حاجه انا كنت دخن وبطلت، فانتوا اقوى من الدخان، مو الدخان اقوى منكم. فالبيوتين لازم الناس اللي بتدخن لازم ياخذوه عشان شعرهم ما يقل. هاي البيوتين خلصنا منه. اوكي، اللي بعده بدي احكي على الفيتو شركة انا بصراحة كتير بحبها. بحب هاي الشركة لانه مكوناتها طبيعية، كلها هيك اكليل جبل وزيوت، يعني شي طبيعي، ما في مواد كيميائية مثل مينوكسيديل مادة كيميائية مصنوعة بالمختبر. اما فيتو كلها منتجاتها لانه اكليل جبل وزنجبيل وهيك خلطات الاعشاب، عرفتوها؟ يعني بتحسوها مثل عطار بس لانه على مع دراسة مو على الفاضي. الفيتو بصراحة حلوة الشركة، بس هي اشياء طبيعية ونتائجها حلوة، بس مو قوية مثل المينوكسيديل. هاي البديل الأحسن بس أغلى طبعا، ونتائجه أقل من المينوكسيديل.
هي بدي احكي على الفيتو. وطبعا السبلمنت الفيتو عندي اياه، لا هاد بيكون العلبة فيها شهرين، بتكفي يمكن شهرين كل يوم، وبيساوي الشعر صحي اكتر والاظافر احسن. فاتي اسيد وانتي اوكسيدنت، يعني مضادات اكسده. 20 minutes later. عدنا. بيرفكتيل بصراحة دكتورة وصفت اياها، اسمها دكتورة سيهو كيلو اذا بتعرفوها بسوريا. فكان ضفيري دائما بتتكسر، فوصفت لي هاد فوصفت لي هاد. قالت لي لانه بحسن الاظافر وهيك الشعر، فليش لا. وفيه لانه نفس الشيء فيه بيعمل ستيميليشن لفروة الراس لانه عشان تقوى الشعر اكتر. فبصراحة يعني كثير حلو، وانا عجبني يعني، استخدمته من قبل وهو النمبر 1 باليوكي بالبريطانيا. وبعدين بدي احكي عن الماكرو نيدل. الماكرو نيدل اللي هي اذا شفتوا الفيديو تبعي من قبل عملتها على البشرة هيك. بيستخدموها نفس الشيء على فروة الراس. هي عبارة عن ابر 510 ابرات او شيء 520 ابرة، ما بعرف هيك شيء. فبيستخدموها على فروة الراس طبعا، وبعدين بيستخدموا بعدها مينوكسيديل، او بيستخدموا اي امبولات لفروة الراس عشان تفوت لجوا اكتر. نفسه بيستخدموه بالعيادات. اذا بتستخدموه بالبيت يعني ارخص لكم، بس طبعا لازم تعقموها ولازم تكون 1 مليمتر طول الابر، لانه اذا كان اقل من هيك بتصير لانه في شعر، فما يعني بتكون عائقة على الابر لانه تفوت على فروة الراس. انا ما بستخدمها كثير على فروة راسي، انا او استخدمها على الوش، بستخدمها على المناطق اللي بدي اياها وبس. بعدين بعدها بحط مينوكسيديل. فاذا حابين جربوه لانه ليش لا. بدي احكي عن خلينا عن الهير ماكس. الهير ماكس هو من الاشياء المصرحة ب FDA، لانه بيقوي الشعر. ففي له كم جائزة ما بعرف، اخذ 1 2 3 4 5 6 تصاريح، لانه هو مثبت لانه بيقوي الشعر. يعني مثلا هي بجنيوري 2017 اخذ اول اعتراف يعني بالاف دي اي كليرنس، لانه هو اول جهاز ليزر بيعالج تساقط الشعر عند الرجال والصلع. يعني هي الوبيشا اللي بتصيب الرجال وبتصيب النساء بس بحالات نادرة. واذا كانت للبنات كمان، اذا في بنات عم بصير معهم صلع او بخف شعرهم كمان هو بيساعد. هي بماي 2011 اخذ فيرست FDA كليرنس، لانه هو لانه كمان الوبيشا للنساء كمان بيستخدم. فسواء انت او انتي، بصراحة نصيحة، انا مشكلتي مهمل فيه يعني بستخدمه فترات بعدين بقطعه، بس بصراحة او استخدمه عن جد بحس بفرق. فاذا بدكم تلتزموا اشتروه، لانه هو سعره تقريبا 200 دينار كويتي او 150 ما بعرف، يعني شي كم دولار، 500 $500 تقريبا، 500 دولار تقريبا. فبصراحة بيستاهل، صار عندي اياه يمكن 7 سنين او شيء. فاذا حابين تلتزموا وتلاقوا فوائد تستخدموه. يعني هو ومينوكسيديل بصراحة اكثر شيء بتستخدموه خارجيا مفيد. طبعا اذا الديرما رول لكم اهتمام فيها تستخدموه من مينوكسيديل، يعني كأنكم عم تعملوا علاج نفس تبع الدكاترة ببيتكم. فهاد نفس العلاج بيستخدموه كمان عيادات، وبيدفعوكم $500 على الجلسة. طب ليش تدفعوا $500 على الجلسة وانتم فيكم تشتروا الجهاز نفسه $500 وتستخدموه بالاسبوع 3 مرات؟ هو هيك المنصوح، هيك الريكومنديشن. فليش تدفعوا للعيادة اذا عندكم الجهاز نفسه؟ وهو طبعا بينشحن الجهاز. انا شاري الموديل القديم لانه صار عندي اياه من زمان. هلا الموديل الجديد بيجي هاد او بيجي هيك. هلا الحلو فيه هاد الجاي مثل تقريبا مثل قوس،
الشعر. فالحلو فيه انه بتخليه كم دقيقة وبعدين بتحركه، بعدين بتخليه تحركه بتخليه. اما هاد مشكلته بدك تضل ماسكه وتحرك. فاذا انتم من النوع الكسلانين جيبوا الثاني، والثاني اغلى طبعا. هلا هون الاسعار مبينة عندكم انه ارخص، بس او تجي على الدول العربية تجي 20 ضعف. ما بعرف، لا تزعلوني ليش. المهم هذات الانواع. فاذا حدا حابب يجيبه، يعني طبعا كل ما يكون اغلى بيكون فيه، كل ما يكون اغلى بالليزر هون، يعني في اسعار مختلفة اذا بتلاحظوا، بيكون كمية الليزر موجود فيه بيكون اكتر. شو بيفرق؟ ما بيفرق شيء، بس بيفرق الوقت. يعني بدل ما تستخدموها هلا هي بتستخدموها ربع ساعة، هلا اذا جبت الاكبر بتستخدموها مثلا 10 دقائق لانه بتغطي مساحة اكبر. بس الفرق هذا، فما بتكون اقوى نفس القوة، بس الفرق الوقت، بس فرق الوقت. فاذا معكم مصاري كتير ركزوا معي. واخر شغله هحكي عنها اللي هي كلاراسونيك. طبعا انتم شايفين فاتحه كريستاس لانه شو بيعمل هذا تبع شركه كريستاس معروفه، هي شركه شامبوات عالميه يعني مستخدم بالصالونات. ف يعني هي شركه تابعه للوريال. ف حاطين من فتره لانه بالصالونات يستخدموا كلاراسونيك. اذا عندكم كلاراسونيك حطوا الشامبو فيها وسووا لفروة الراس، لانه خاصة الشباب او البنات، يعني البنات اللي بيستخدموا السبراي كمان، فكمان البنات يعني شباب اكثر. انا قلت لانه اول شيء بيطلعوا اكثر احتمالية، وثاني شيء لانه بنحط جيل وواكس وهالاشياء. البنات بيستخدموا بخاخات تثبيت، فنفس الشيء ممكن. فكل فترة وفترة، يعني كل اسبوع مرة او كل اسبوعين مرة حطوا الشامبو واستخدموه على فروة الراس، يعني عشان فروة الراس الوسخ اللي عليها ينشال. لانه اصلا اكثر شيء مشكلة التساقط عند الناس، لانه بيكون كتير وسخ متراكم على فروة الراس. عشان هيك بتلاقي بالدول العربية بشكل عام انه كتير في قشرة وكتير في تلوث يعني بالاخير. لانه كان من زمان بتقولوا لي ايام زمان ما كان في صلع، طب ما في تلوث مثل هلا، وما في اكل معدل جينيا مثل هلا. يعني هلا كل شيء ماشي ضدنا اصلا. يعني الاكل معدل جينيا فيه فيتامينات اقل او ممكن ما فيه ولا شيء. خاصه نحن بدول العالم الثالث يعني ما بتكون مفحوصه اصلا، ما بعرف بشكل الموضوع. ف عشان هيك الاكل يعني والتلوث، يعني بتعرفوا بتيجي الشاحنات ال 24 ساعه بتطلع شحار. فالتلوث كثير مهم، يعني لا تاخذوا. يعني هي حلوه لانه مثلا او تنظفوا فروه الراس منيح، بصير او تستخدموا مينوكسيديل او اي شيء بتستخدموه على فروه الراس عشان يقوي شعركم، هي يصير امتصاصه اكبر لانه الوسخ انشال. فهي فوت الامبول او المينوكسيديل او اي شيء بتستخدموه لجوا احسن، فما بيكون في وسخ مضطر الدواء يعاني لحتى يدخل. فهي نصيحتي، اذا عندكم كلوريسونيك استخدموه لوشكم لانه بتجنن بصراحه، ويستخدموه لفروة الراس، وخلوا فرشاية خاصة للشعر وفرشاية للوش. ما سلطة بتصير يا ميتا. اوكي، ان شاء الله يكون استفدتوا من هالفيديو يا رب، وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وان شاء الله تكونوا استفدتوا بكم شغلة حكيتها. ولا يكون عندكم فوبيا لانه الفيتامينات او شيء، لانه بتزيد الوزن. اللي بيزيد الوزن او تفيقوا بنص الليل وتاكلوا شوكولا، او تشربوا حليب شوكولا بنص الليل، او تاكلوا شيبس مثلي بنص الليل. والله حلو مع الفيلم حرام. المهم هذا اللي بيسمن، مو الادويه. يعني الادويه اللي بيسمن ممكن كورتيزول او شيء، يعني الادويه القويه بالاصل. بس الفيتامينات هي فيتامين بالاخير، ما تقولوا بيسمن لانه جسمنا محتاجه اصلا. صحيح ما حكيت على شغله نسيت. في شغله كتير مهمه الناس ما بتلاحظها، لانه السكر كتير عدو الشعر. السكر يعني لو بتلغوه من حياتكم تكون يعني برافو. يعني انا بحس السكر تلغيه من حياتك اصعب من الدخان نفسه. يعني كثير له مشاكل. وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو.
وان شاء الله يكون خفيف، وان شاء الله تعملوا لي سبسكرايب وتعملوا لي لايك وشير وبعتوا لاصحابكم عشان يستفيدوا. حرام اذا بيعانوا، واذا حدا عنده اي سؤال، واذا حدا عنده اي سؤال يكتبه تحت، او يكتب بالتويتر هاشتاج اي معاذ نفس اكاونتي، وانا برد عليه ان شاء الله، او بسوي فيديو عليه اذا طالبين بدكم فيديو. وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. مع السلامه. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. مع السلامه. هلا اكيد في ناس بالكومنت هيقولوا لي ورجينا شعرك، هاد شعري طبعا مسشور، شعري من طبيعته هيك. فهي شعري